بعيدة ولا قريبه؟ المايك راني باش ندخلك في مخك تو. خيبة امل كبيرة. الو الو، دايما ننجح في الباك، تعرف motivation لل bac واحلى bac info، سواء كنت bac info، bac éco، bac lettres، bac sciences، bac sport، bac technique، اش مازال اخر؟ كهو ثم هما فماش bac physique، حتى باك ني. مهما كنت باك، نحب نقول لك من المنبر هذا، اغزر لي في عيني، باش تنجح وباش تقلح وباش تجيبها من الغاليخ، باش تجيبوا الباك، باش تجيب دين امه من البقراج نتاعو، تجيبها جيبها وجيبها يا سيدي يا رجال، جيبها وجيبها حتى من الابعاد جيبها، حتى كان تحت contrôle تجيبها، لاباس جيبوها بقدرة ربي. juste اقراو على رواحكم جا ربي، توترونيش اعصابكم. اقرا اقرا على روحك، اقرا اخويا اقرا. تنجم تقرا وتتفرد même temps خويا، تنجم راه تحط موزيكا، تحط live قوباوي، تنجم هكا بين ال série وال série تعمل ها. بقشيشة بقشيشة بق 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 بقشيشة. هاو كامريق القباو تونس تربح الجابون عاد. تي تنحكيو حارس، تنحكيو مزروب حارس جيني تجري يا اخي صبري النموشي، انا يعجبكش ناخب وطني. تنحكيو بالسياسة direct، بديت لي بتونس باش تنجحوا، باش تجيبوها لاباس. السنة باش يكون عام تاريخي، اعلى taux d'échange نتاع نجاح، اعلى pourcentage، taux pourcentage نتاع نسبة مئوية نتاع نجاح بقدرة ربي. taux d'échange باش يعديو في البنوك يا اخي. تي بقدرة ربي ان شاء الله زينة، لاباس لاباس. شنو الامور؟ صلعتو عاد، صلعتو خويا، صلعتو شيخين فرحانين، اموركم طيبة. ça y est.